بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. جرح المبتدع الصادر من أهل العلم هل هو ملزم أم لا إلزام فيه؟ بقات ያለው ዓሊም አንድን ሰው ጀርህ ካደረገው ያ ነገር አስገዳጅ ነው ወይንስ አይደለም ሌሎች ሰዎችን በተመለከተ የሚለው ርዕሳችን ጉዳዩ እጅቲሃድን የሚያስተናግድ ስለሆነ ጀርህ የሚባለው ነገር ኢልዛም የለም የሚሉ ሰዎች እንዳሉ እያየን የመጣን ዑለማዎች ብቃት ያለው ዑለማዎች ጀርህ ካደረጉ ወይም ተዕዲል ካደረጉ ያን ነገር መቀበል من قبيل اتباع الحجة ማስረጃን መከተል እንጂ والعمل بالدليل دليልን ተግባራዊ ማድረግ እንጂ ليس من باب التقليد በጭፍን ሰዎችን መከተል አይደለም በጭፍን ሰዎችን መከተል አይደለም ነው። ይሄን በተመለከተ እያየን የመጣ ነው። ማስረጃን መከተል እንጂ በጭፍን ሰዎችን መከተል አይደለም እያልን ነው። ከኋላ የመጣ ነው ማለት ነው። እነሱ ግን አይደለም አራእን ግንዛቤን የሚያስተናግድ የሆነ ርዕስ ነው እያሉ ያሉት ይሄ አራእን የሚያስተናግድ ሳይሆን من قبل اتباع الحجة والعمل بالدليل وهو الأمر بقبول خبر الثقة كما يونسو يتناقرون مقبل شريعة عزالنا يعني الشريعة يعززون النقر نو تكباراوي إياد الرقم يالنون بعض الناس كثير سووش اعتماد أدرقوال تمرقزوال في عدم جواز الإلزام بمسائل الجرح والتعديل مسائل الجرح والتعديل لاي سوچن ما تقدد يلم لم يلو إثلا ينقر يقربالو جن ولم يذكروا الأدلة التي بنوا عليها إن يتمركزوا في النقر يمسرة بتي هنا ማስረጃ ማቅረብ አይችልም ብቻ ዑለማዎች ተለያይተዋል ነው የሚሉት ምንድነው وانما يذكرون كلاما يدل على وقوع الاختلاف بين ائمه الجرح والتعديل بائمه الجرح والتعديل መካከል የሐሳብ ልዩነት ተፈጥሮባቸው የለም ወይ የሚል ብቻ ነው بائمة الجرح والتعديل مكاكل يحساب للنت تفتر باتشو على سلذك استنتجوا من ذلك بأنفسهم براساتشو أمنتشو على أن هذا الاختلاف هو من قبيل المسائل الاجتهادية التي يجوز فيها الاختلاف بل هو براساتشو بذي مرح موطات جمروا مالك أئمة الجرح والتعديل عند تلاقوا مكاكلاتهم يحساب لي الناس عند تكستباتشو شاقنا الزبو
ከዚህ استنتاج አደረጉ አመነጩ ምን አይሄ አይመቱ الجرح والتعديل ላይ ያለው የሐሳብ ልዩነት هو من قبيل المسائل الاجتهاديه ጥረትን የሚያስተናግዱ ከሆኑ مسائሎች ይመደባል ማለት ነው የሚለውን التي يجوز فيها الاختلاف መለያየት የሚቻልባቸው ከሆኑ المسائل الاجتهاديه ውስጥ ይመደባል ማለት ነው አኢመቱ الجرح والتعديل መካከላቸው ላይ የተከሰተው ክስተት የሚለውን ተረዱ ተገነዘቡ ማለት እኛ እያልን ያለነው አኢመቱ الجرح والتعديل የተናገሩት ንግግራቸው አህካማቸው من باب قبول خبر الثقة ታማኝ የሆነን ሰው ንግግር መቀበል ግዴታችን ነው ሸሪዓ አዟል ረእይ አይደለም ባይናቸው ያዩትን የሰሙትን ጥናት አድርገው ነገሮችን የሚናገሩት ነገር ነው ይሄ ነው እነዚህ ሰዎች لم يفرقوا بين وقوع الاختلاف بين أئمة الجرح والتعديل بأئمة الجرحنا بأئمة التعديل مكاكل يتكستون كفتت عليهم وحكم أقوال الأئمة في جرح الرواة وتعديلهم أون أئمة الجرح والتعديل مكاكل يحسب لجنة تفطرال اللي هو لقمه حكم أقوال الأئمة أئمة وجه يتقاتوا فردوش قالوا في جرح الرواة وتعديلهم رواتهم جرح ما درقنا تعديل ما درق مكاكل مالك كلتن على يمنا أئمة الجرح والتعديل مكاكل يحسب لجنة بمكة ستنا اللي هو لقمه أقوال الأئمة أئمة وجه فرد ستوال حكم أقوال الأئمة يا أئمة وجه نقدر لي فرد بمسألة مالته وبين حكم فرد ومسألة أقوال الأئمة بأئمة وجه نقدر لي فرد ومسألة في جرح الرواة رواتة جرح شادر قلنا وتعديلهم تزكية شادر قلنا شو مالته مكنياتهم إيه اختلافه بأئمة الجرح والتعديل مكاكل له اختلاف راجع يمين ملس مهونه تدبقوا باتوال إلى أسباب الجرح والتعديل جرح لما أدرقنا تعديل لما أدرق أسبابه تشالو إننا أسبابه ناتشو اختلاف عند ربو عند الله يمين أدرقوا شو مالتهم إيه ما لي يتالشالونه أئمة الجرح والتعديل عندن سو جرح سادرقوت وين تعديل سادرقوت أسبابه تشالو كجزء وهلا يمتوت مكاكلاتشو يحسوا لجنة يفترباتشو النزان أسبابه تنات كما درجة تنسانو عندي لا إلى اجتهاد الأئمة وآرائهم أئمة وجه اجتهار لنا أئمة وجه جنزابي لي أيضا لم اختلافوا يمين ملسوا مالك أن هذا الاختلاف راجع إلى أسباب الجرح والتعديل لا إلى اجتهاد الأئمة وآرائهم إهن ባለመለየታቸው ምክንያት በአይመቱ الجرح والتعديل መካከል ያለው የሐሳብ ልዩነት هو من قبل الاختلاف الحاصل بين الفقهاء في احكام المسائل الحادثه አዲስ የሚከሰቱ مسائሎች ላይ فقهاዎች እንደሚለያዩት ሁሉ ነው ብለው ቁጭ እንዲሉ ያደረጋቸው ነው هذا فيه من الخلط الكبير ይሄ ትልቅ የሆነ ነገሮችን ማቀላቀል ያዘለ ሆኖ
እናገኘዋለን። ለዚህም የነ العلامة المنذرينا العلامة أبو داود ሌሎችም ዑለማዎች የተናገሯቸውን ያቀርባሉ። እስኪ አንድ ነገር እንመልከት። መጀመሪያ وقول اختلاف بين أئمة الجرح والتعديل وبين حكم أقوال الأئمة في جرح الرواة وتعديلهم إيه من ليس علبك يحسوا لجنة يفتر باتشو أسباب الجرح والتعديل كما جنازب عن قرنجي يا أئمة وجه اجتهادنا أرأتوا أيضا لما أئمة وجه من نادروت من أخبار الثقة سلهونا ما قبل اللبن كهم بفيت إمام مالكنا شعبة ابن إسحاق بيت ملكته يحسب لي الناس اللي علىته أي سنة كجزء وهلا يمتع علماء أمي لا يسمن إنه أصل الجرح والتعديل بما يسنو إمام مالك ابن إسحاق جرح ያደረጉበት አስባቡ ምንድነው? ያንን ይዳስሳሉ ኢጅቲሃድ ያደርጋሉ ብለናል። ሹዕባ أمير المؤمنين في الحديث ብለውታል ابن إسحاق ኢማም ማሊክ ግን ደጃሉ من الدجاجلة ብለዋል። እሳቸው ደግሞ ሹዕባ ተዕዲል ያደረጉበትን አስባብ በማየት እዚህ ላይ እክትላፍ ይፈጠራል። አማ የማሊክ ንግግርና የሹዕባ ንግግር እዚህ ላይ اختلاف የለውም። ይሄ من باب قبول اخبار الثقة ውስጥ ነው የሚገባው ነው። ተመን ዑለማዎች ናቸው الامامان الكبيران ታላቅ ዑለማዎች ናቸው የሚናገሩት ነገር እንቀበላለን ነው። ነገር ግን ከጊዜ በኋላ የመጡ ዑለማዎች ጉዳዩን ጥናት ሲያደርጉ أصل الجرحنا أصل التعديلون شايو يلا يالونه. كذلك الإمام البخاري رحمه الله تعالى بدعه الإمام محمد ابن يحيى الذهلي. الإمام محمد بن يحيى الذهلي يتبالوت إمام البخاري مبتدئ بالواجوات بجرح مفسر جرحه دقم مفسر جرحه مفسر أدركون مفسر أدركون جرح مالك جرح مفسر يهنبت مكنيات يتشباتشو إمام البخاري የሆነ ንግግር ተናግረዋል ብለው ነው የተቿቸው የሆነ ንግግር ተናግረዋል ብለው ምክንያቱም لفظ بالقرآن مخلوق ይላል ብለው ነው የተቿቸው። لفظ بالقرآن مخلوق የሚለው መጀመሪያ ይሄ ጀርህ ሙፈሰር ነው يجب قبوله መቀበል ግዴታ ነው። جرح مفسر سلوانه مالك. الإمام محمد بن يحيى الذهلي إمام البخاري لفظي بالقرآن مخلوق إلى بلونه جرح مفسر هذا الجو يتشوى مالك. طيب نقرقن إيهن جرح مفسر علماء تقبلوا. لمن تقبلوا؟ لأنهم قالوا هذا الجرح غير ثابت. إيه جرح ثابت إذا لمنا. وخبر الثقة كمان يونا علي النجر الذهلي ناتشونا زبوت علي محمد بن يحيى الذهلي ناتشونا هنا غير مقبول. الزبوت نقبلوا
እዚህ ቦታ አንቀበለውም ለምን ሲባል ثابت አይደለምና ثابت አይደለም እኛ ብቃት ያለው ዓሊም ጀርህ ካደረገ እንቀበላለን ያን ነገር የመቀበል ግዴታ አለብን ያን ነገር የመቀበል ግዴታ አለብንና እንቀበላለን ስንል ثابت መሆን አለበት ያ ጉዳይ ነው ያ ነገር ثابت መሆን አለበት ثابت መሆን አለበት አይ الإمام محمد يحيى الذهلي إمام البخاري مبتدع بلواتوال يقرب انت نقر دقمو يتثبت مكنياته جرح مفسر نو لمن إمام البخاري لفظ بالقرآن مخلوق بلوالنا بقى إمام البخاري مبتدع بل إمام البخاري مبتدع يلا له كله مبتدع هنا إلزام ما درجة اللبه عندهم يا يلم إيه نقر العلماء لم يلتزموه إمام البخاري مبتدئ ولا له لمن مجمريا جرحه غير ثابت نو الصدق أم يدهلي لجر الزوتا غير مقبول تقبينة اللون علماء السنة كانوا يبدعون من قال لفظي بالقرآن مخلوق يا لنسو مبتدئ نو يعمل علماء السنة لفظي بالقرآن مخلوق يا لسو إن قال يتناقر لفظي من ناقر بالقرآن بالقرآن من ناقر مخلوق نو بلو يهن من نسو مبتدع نو بلو طيب جرح من نو مفسر نو يجب قبوله مقبل قديتاتين نو مالك مقبل قديتاتين نو يهن عليك قبل ميال نسو إلزام النار قوال مالك واجب النقرم بيالا نونا كواجب يافنقت سلوه مالك ነገር ግን ኢማሙ البخاري አላሉም ጉዳዩ ሙፍተራ ነገር ነው የተቀጠፈባቸው ነገር ነው ይሄ ነው በወቅታችንም ያሉ ትክክለኛ የሱና ዑለማዎች ሆነው ይላያል አንድን በሱና የሚታወቅን ዓሊም ሌላኛው ዓሊም ሊተቸው ይችላል ያ የሚያቀርበው ጀርህ ሲያደርገው ጀርሁ ሙፈሰር ሊሆን ይችላል ነገር ግን ያ ነገር غير ثابت ካልሆነ ተቀባይነት የለውም ልክ ይሄው ኢማሙ البخاري ላይ ተቀባይነት እንዳላገኘ ሁሉ ابن اسحاق ላይ الإمام مالك دجال بلوتان جرح أدرقوتان تقبينت إن لا جنيه اللو لمن ثابت هيدا لمنا عند علم يتناقر ونقر ملزم لو سنل جرح أدرقو نقر مفسر كونه ملزم لو سنل مجمر يا جرح أدرقبت نقر ثابت مونه مرة قاقت على لبتنا سلذب ممتازات أي تشالنه ثابت لو يا نجر الرقاقت يا مجروح هي عالم تناظرت هالوي ويبي كتاب ولا يصفوت هالوي على كل كتك أوما أن يبدأ جولن لنكتب بتانيشن هذا إمام البخاري بدأ بتملكته شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى مجموع الفتاوى على من الالو أسرار في يوم جل المنصوص عن الإمام أحمد كإمام أحمد يتنقرون المنصوص عن الإمام أحمد وعمة أصحابه كإمام أحمد بالنجراوتم كبزوهانوتو يتنقروا تبديع من قال لفظي بالقرآن غير مخلوق لفظي بالقرآن غير مخلوق يا لنسو مبتدع نو مالتاتشو تنقروا الله لفظي بالقرآن أيوه غير مخلوق يمين انسو مالته أو لفظي بالقرآن مخلوق راسه يسألنه لفظي بالقرآن
غير مخلوق يملونم تبدي أدرجوتها كما جهمي نبلو اندالو هلو من قال اللفظ بالقرآن مخلوق يالنسو اللفظ بالقرآن مخلوق نو يالنسو تمام اللفظ بالقرآن مخلوق يالنسو جهمي نو اندالو هلو لفظ بالقرآن غير مخلوق يالنسو تبدي أدرجوال مبتدئ نبلو هذا إن قالوا على شيخ الإسلام لالو وكان بعض أهل الحديث كحديث بالبيتوش كذلوش نبروال إذ ذاك بوقت أطلق القول بأن لفظ بالقرآن غير مخلوق يمن نقر يتنادر سوى نبروا بأن لفظ بالقرآن غير مخلوق بالقرآن من ناقرين مخلوق عائد اللم بلو يالو نبروا معارضة يملسوا سيوانو لمن قال لفظ بالقرآن مخلوق بالقرآن من ناقرين مخلوق نو لا يسوج ملسم يملسوا سيوانو بعض أهل الحديث لفظ بالقرآن غير مخلوق بلو تناقروا نبرا إيه قد دايل إمام أحمد درسات سؤال فأنكر ذلك إنكارا شديدا إمام أحمد بدأم تقاومه وبدع من قاله إهن يلمسوا متدينوال وأخبر إمام أحمد تناقروا أن أحد من العلماء كعلماء عندهم لم يقل ذلك عندهم يتناقر يلم إن قالوا يتناقر يلم أدس يتفتر نقر نار لفظ بالقرآن غير مخلوق يمي لو عندهم كعلماء يتناقر يلم بلو إهن من ناقر سو مبتدعين بلو إمام أحمد تناقرون البرع يلال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى طيب شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى قريب لفظ بالقرآن غير مخلوق يمي لنسو مبتدعين بلو عند تناقروا إن إمام أحمد عمة أصحابه كبال جراوتاتو بزوهانوتو كتناقروا بهالا أو مجموع فتوى على منال الشيخ الإسلام تيمية رحمه الله تعالى وقد ثبت عنه بالإسناد المرضي كمان كإمام البخاري بكمل كتمل وقد ثبت عنه بالإسناد المرضي تودج بهنا سند تقبلنا بعد السنة فرقا قال أنه قال من قال عني كني يا لسو أني قلت لفظي بالقرآن مخلوق فقد كذب إني بتملكت لفظي بالقرآن مخلوق بيالو بلو يا لسو إني ندالكم أو بلو يا لسو فقد كذب برقد واشتو بنيان برقد واشتو إمام البخاري ناتهم أنت قبلوا تمرتهم ثابت إلى النمرة وتراجمه في آخر صحيحه تبين ذلك شيخ الإسلام اللي من مجموع فتوى إمام البخاري يقرباته تراجمه في آخر صحيحه إمام البخاري إطاف صحيح البخاري مكرشا كايولي تراجمه تبين ذلك إهن يبرار له إهن يبرار له ስለዚህ እሳቸው አስተባብለዋል አላልኩም እያሉ ነው كذلك الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى فتح الباري ላይ من قال قد صح عنه أنه تبرأ من هذا الإطلاق كذلك ንግግር ራሳቸው ንጹህ እንዳደረጉ ኢማሙ البخاري ተረጋግጧል الحافظ ابن حجر ናቸው እንዲሉ فقال كل من نقل عني قالوا ኢማሙ البخاري ከኔ ያስተላለፈ أني قلت لفظي بالقرآن مخلوق لفظي من ناقر بالقرآن بقرآن مخلوق هي مخلوق نو بلو بلنا يتناقر تولو فقد كذب علي بلنا يبرقت واشتب بنيال وإنما قلت أني الكت أفعال العباد مخلوقات إينا الكت أفعال العباد باريوش مسواتو سراوش مخلوقات ناتوني الكتني انجي لفظي بالقرآن مخلوق على الكم
بلو إمام البخاري اللي تناقروا ابن حجر فتح البار لا ما سكمتوال سلزل علة من دنو العلة دخلت على الإمام الذهلي رحمه الله ممن كتب إليه لإمام الذهلي يتعاف سوى شعال أن الإمام البخاري رحمه الله كان يقول لفظي بالقرآن مخلوق إمام البخاري لفظي بالقرآن مخلوق نو بلو يلال بلو لكولاቸው ነበርና وهذا خبر مكذوب ችግሩ እዚህ ላይ ነው ማለት ችግሩ እዚህ ላይ ነው ማለት ኢማሙ አልቡኻሪ ይሄን ይላል ብለው ለኢማሙ الذهلي ሲነግሯቸው ኢማሙ الذهلي ወዳውኑ እርምጃ ወሰዱ ማለት እርምጃ ወሰዱ مبتدع نوالو مباشرة إمام البخاري المالك إيه دقمو فرية افتراها عليه من لم يفقهه مذهبه وكلامه يا إمام البخاري أقامنا يا إمام البخاري نقدر يالترد يونسو يكتفات يونس كتفتنك أو من أراد إفساد الأمر وينقروش المبلاشة تفلقه بينه بين إمام البخاري وبين أصحابه ببالنجراوتاتو مكاكل مالته كبالنجراوتاتو مكاكل منهم الإمام محمد بن يحيى الذهلي ساتشي جنال الذي روى عنه الإمام البخاري في صحيحه أحاديث كثيرة فلا كمحمد بن يحيى الذهلي إمام البخاري صحيح كونه كتابات ولي بزو زقبوا لا توان ግን በመካከላቸው ችግር እንዲፈጠር ያደረጉ የሆኑ ሰዎች የቀጠፉት ቅጥፈት ነው ኢማሙ ዙህሪ ጉዳዩ ሲደርሳቸው ሙባሸራ ሙብተዲ ነው ብለው ወሰኑ አሁንም ይሄ ነው እየተደረገ ያለው ማለት ነው እገሌና ዓሊም ይልሃል ብድግ ብሎ ማለት ነው እገሌና ዓሊም እገሌ ሙብተዲ ነው ብሎት የለም ወይ አደጋው ከሐዳድያዎች ይበልጣል ብሎ ተናግሮ የለም ወይ ስለሱ ምን አቋም አለ የሚያቀርቡት ሹብሃ ማለት ለምሳሌ الشيخ ربيع قال في محمد بن هادي أخص من الحدادية بلوتال እንዴት ነው የሚቀርብ ነገር አለ كذلك الشيخ بكر ابو زيد كسيد قطب دفاع درب نبره الشيخ ربيع مبتدئ على الاسم الشيخ صالح الفوزان ابن جبريل ثناء درب نبره الشيخ عبد المحسن العباد سيد علي حلبي دفاع درب نبره كذلك اختلاف البخاري ومحمد بن يحيى الذهلي كلام ابن معين في الشافعي كلام العلماء في ابي حنيفه የተለያየ ነገር ያቀርባል ይሄን የምንለው አው ልክ الإمام الذهلي ያቀረቡት ظاهሩ ያቀረቡት ጀርሑ ምንድነው ሙፈሰር ነው የደረሳቸውን ይዘው ጀርሕ ሙፈሰር ነው طيب ነገር ግን ወደዛ ነገር ወደ ኢማሙ አልቡኻሪ ስትመጣ የተባለው ነገር ትክክል ነው ወይ ትክክል አይደለም ሸይኹል ኢስላም ተይሚያ ረሂመሁላሁ ተዓላ አሁን ይሄን በተመለከተ ሲናገሩ መጅሙዕ الفتاوى ላይ وكذلك ايضا افترى بعض الناس እንደዚሁ ከፊል ሰዎች ቀጥፈዋል وكذلك ايضا افترى بعض الناس على البخاري بإمام البخاري لك أتفوا باتشوال صاحب الصحيح صحيح ونو حديث بالبيت صحيح ونو حديث هذا الكتاب بالبيت بونس بإمام البخاري لك كذنتوت قطفوا باتشو أنه كان يقول إمام البخاري اندملوا لفظي بالقرآن مخلوق بلو اندملوا قطفوا باتشو بلو شيخ الإسلام نقرأ وجعله أدرباتشو من اللفظية
كلفظيات أدرجواتهم حتى وقع بينه وبين أصحابه مثل محمد بن يحيى الذهلي وأبي زرعة وأبي حاتم وغيرهم فتنة تمك سبحان الله بإمام البخاري بمحمد بن يحيى الذهلي مكاكل وأبي زرعة بأبو زرعة مكاكل وأبي حاتم بأبو حاتم مكاكل وغيرهم بأبو مكاكل فتنة فتنة استمي وركدرسن بسبب ذلك بذ مكنات وكان نبرام في القضية بقول دايولي أهواء سميت وتشالو وظنون ترتاري وتشالو بأنني مرض وكان في القضية أهواء لنا وظنون الإمام محمد بن يحيى الذهلي أبو زرعة أبو حاتم ليلوتكم إمام البخاري الله ينبراتشو أما لكاكة طران نبرا مالك بمن بإمام البخاري الله بتكتفو كتفت يا سيدر ساتشو كتفتو سيدر ساتشو تكتلنو بلو أمنو بت بوسنوت والثاني إمام البخاري جرح صلاة درجات مالك فتنا تكتت مالك كن شيخ الإسلام من هذا وكان في القضية أهواء وظنون وكذلك أيضا افترى بعض الناس على البخاري أنه كان يقول لفظي بالقرآن مخلوق إني كتفوا إنني عين ما يسيهون إن محمد بن يحيى الذهلي إن أبو زرعة إن أبو حاتم غيرهم يلوتهم إمام البخاري يهني للبلو يرسل الناس يسيهون ليلا سونو ليلا سو يكتفون كتفا የኢማሙ ቡኻሪን አቋም መዝሐባቸውና ንግግራቸውን በደንብ ያልተረዳ የሆነ ሰው ይሄን ይላል ብሎ ነገሩን ሲያራግበው ሲናገር ይሄን የሰሙ ዑለማዎች ኢማሙ ቡኻሪ እና ሙሐመድ ብን ይሕያ አልዙህሪ ይመስል ሙብተዲዕ ናቸው ብለው እንዲወስኑ አደረጋቸው። ይሄ ጀርሑ ገይሩ ሳቢት ነው። ሳቢት ባልሆነ ነገር ደግሞ ምንም ማድረግ አትችልም። ምንም ማድረግ አትችልም። ያን የተባለውን ነገር ረጋ ብለህ ጥናት ማድረግ ነው ያለብህ እንጂ ዝም ብለህ በማታውቀው ነገር አትዘባርቅም። አይ የዑለማዎች ንግግር ሙልዚም ነው ብለሃል። ሙልዚም ነው ካልክ ደግሞ አይዋ ይኸው በወቅታችን እነኚህ ዑለማዎች ተችተዋቸዋል። طيب እነሱ ላይ ያለህ አቋም ምንድነው የሚል ሐሳብ ለሚያቀርቡ ሰዎች ማለት ነው። ያ ነገር ምንድነው? ተመልከት አንድን ግለሰብ በተመለከተ አንድን ሰው በተመለከተ ሁለት ዑለማዎች በሐሳብ ቢለያዩ እነኚህ ሁለት ሐሳብ ያላቸው ዑለማዎች ትልቅ ደረጃ ካላቸው ዑለማዎች من علماء الثقات كون من علماء الثقات هنا من الذين يعرفون أسباب الجرح والتعديل يمنوك هنا بالله باندي سولاي عنده جرح هذا الرقم عنده تعديل هذا الرقم يا قربوا سلميتنا يلبه نبك ምንድነው ሙአስር ነው ወይ ጉዳዩ ሳቢት ነው ወይ ያ ነገር ሰዎች ነጥል ያደረጉላቸው ያስተላልፉላቸው ነገር ትክክል ነው ወይስ ትክክል አይደለም የሚለውን ማየት ነው ያለብን። ይሄን ነው መታየት ያለበት እንጂ አይ ሼኽ ረቢዕ الشيخ محمد بن هادي تجيب لوتان أخذت من الحجر يبلوتان تقبل اللهي ملزم وكالك خلاص يساتون فرد تقبل إيالو يميات جدد سوج كلامكم هذا غير مقبول تقبل النتي اللهم إيهو إمام البخاري مبتدع تقلوال قل إلى يومنا هذا إمام البخاري عند كان مبتدعنا كويالا تاقنين تيكلنيات إننا يسنى عليهم ومالته لمن يا جرح يتدرب بتنجر غير ثابت تقبل الناس يلا لو سلهوننا تقبل الناس يلا لو سلهوننا لنسكن إن تركضون بتملكت
ምንድነው ያቀረቡ ያሉት ጀርህ ያደረጓቸው ዑለማዎች ምንድነው ያቀረቡለት ቁርአን መخلوق ነው እንደሚል እስቲዋአን በአሻኢራዎች ትርጉም እንደሚተረጉመው ስንት ጉር ነገር ነው ያለው እሺ ለምን አጥላችሁን አታሰሩትም ተመልከት ነው መጀመሪያ ጀርህ የተደረገበት ነገር ተመልከት ይሄ ነው ثابت ነው ثابت አይደለም ጀርሁ ሙአثر ነው ሙአثر አይደለም የሚለው ነገር رجع بله تملكته بعض الناس يتكلم بكلام غير معقول ايه من يقول كلام رجل يهرب بما لا يعرفونه ان جرح مفسر سيهون يا مفسر ثابت نوي كتاب لا يصفوتال يراسون يغر نوي ከሪከርዱ አዳምጧል ወይ ከአሽርቀው አዳምጡ ነው ወይ የሚለው ነገር ጀርሁ ብቻ መገኘቱ ሳይሆን ጀርሁ ሙፈሰር ሆኖ መገኘቱ ብቻ ሳይሆን ثابت ነው ወይ ያ ነገር ثابت ነው ወይ የሚለው ነገር መታየት ያለበት ማለት ነው ስለዚህ ሼኹ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى ምን አሉ افترى بعض الناس على البخاري أنه كان يقول لفظي بالقرآن مخلوق يلال بلو قرأوا باتشو حتى وقع بينه وبين أصحابه مثل محمد بن يحيى الذهلي وأبي زرعة وأبي حاتم وغيرهم فتنة بسبب ذلك وكان في القضية أهواء وظنون أيوة مكناتهم لفظي بالقرآن مخلوق يملو إيه أعطوا مكون أندسوا ثابت كهنا أو مبتدع إليه أكل إهن يزاو إمام البخاري يهني لا دوسيراتشو والثاني والثاني أي موش مالته ودساتو سمة آدمو قدايو غير ثابت الخطب البغدادي في تاريخ بغداد لاي من لالو يا إمام البخاري يا إمام محمد بن يحيى الذهلي ليثورا قال الله يتكستهم في السد يداسسوا بالله بالساعات من قالوا قال محمد بن يحيى الذهلي من قالوا ألا ما يختلف إلى مجلسه ولا إمام البخاري بوتا يميرته لا يختلف إلينا أن يقال دائمته فإنهم كتبوا إلينا من بغداد كبغداد قال لنا تفوا لنا الإمام الذهلي من قالوا إمام البخاري مجلس أميكن يسوي إننا قال دائما أولا وثاني وثاني لمن فإنهم كتبوا إلينا كبغداد ودنا تفوا لنا أنه تكلم في اللفظ لفظ لين عند تناقروا إمام البخاري ونهيناه كالكلام نبرة فلم ينتهي آل كلام إمام البخاري بلو نقرونا سلازل فلا تقربوه إن لا تقربوت ومن يقربه إمام البخاري قال يقرب كذا دمو فلا يقربنا إنن إن لا يقربن بلو تناقروا ماله እንግዲህ ኢራቅ ላይ ያሉ ሰዎች ኢማሙ አልቡኻሪ ይሄን እንደተናገሩ ማለት ነው ለፍዚ بالقرآن مخلوق ይላል ብለው ለነብዙሁሪ ጻፉላቸው محمد بن يحيى الذهلي ሲጽፉላቸው እኛ ከልክለነው ነበር ይሄን ቃላት ትገልገል ብለን አልተገለገለ ማነው አልተቆጠበም ስለዚህ ውሳኔ እንወስናለን ብለው ወሰኑ ኢማሙ አልቡኻሪ ጋር የሚቀመጠው ከኛ ጋር እንዳይቀመጥ ካሁን በኋላ ብለው ማለት ነው كذلك هنا الإمام الذهلي من قالوا من زعم أن لفظ بالقرآن مخلوق له فهذا مبتدع يهم مبتدع نوع لفظ بالقرآن مخلوق له فهذا مبتدع لا يجالس ولا يكلف كسجام الكلمة أي فكدم السنة مورات أي فكدم ومن ذهب بعد مجلسنا هذا كذب كنجا كتسبب أبوالا كتكمت أبوالا يهدسوا إلى محمد بن إسماعيل البخاري يهدسوا فاتهموه يدين تو طرطرطا فإنه لا يحضر مجلسه الإمام البخاري مجلس لي أي جنم إلا من كان على مثل مذهبه يستشون أقوم يندقف بولنجي بلاون إمام البخاري إن تناقروا أتقمتوا
من الخطيب البغداد في تاريخ بغداد كسنة كتاب الأيمان. طيب جلسوا علماء يدوم يتناقروا الإمام محمد بن إسماعيل البخاري راساته عند يتناقروا علماء من زعم أني قلت لفظي بالقرآن مخلوق فهو كذاب. أني لفظي بالقرآن مخلوق بيا لو بلو يميا ربي سوف فهو كذاب كذابنا فإني لم أقوله إني أتناقركم إني أتناقركم إنه بيتيك أتسومنا لك ابن نصر يبالو فقد خاضوا الناس في هذا وأكثروا فيه بلا هل يالو سويت بدنا قال لي أيتزفقوا إلى اللموي بلاستيقاته فقال ليس إلا ما أقول آهن يمن هنجل لا نقر يلم وأحكي لك عنه آهن من نقر هنجل لا نقر من يتكسس نقر يلم على لكم مني يرساتوا يتناقرون الساتو يتناقر أني على لكم يرساتوا قطفتنا وشتنا يستوابرونه عندي نقر تبلو بهالنا أنت إيمان تبالا لهندي بالا لكو نقر لي سبحان الله. أولا الإمام البخاري منالو من زعم من أهل نيسابور أقر لي يمين ورهورو يالال والرج وبغداد والكوفة والمدينة ومكة وبصرة أني قلت لفظي بالقرآن مخلوق إن دالكن يميا وراسه له فهو كذاب نوع الإمام البخاري. نيسابور أقر يهون بغداد يهون كوفة يهون مدينة يهون مكة يهون بصرة يهون إني لفظي بالقرآن مخلوق بيا لبلو يمني وراسه فهو كذاب فإني لم أقل هذه آيالكم إلا أني نقلقني قلت بيا له أفعال العباد مخلوقات بيا لهني لنا من ملكت نقر يندم إلى من ملكت نقر يلم يهد بتشانو يالكت إجابنا سنذس الإمام محمد ابن يحيى الزهري إمام البخاري جرح عبر قال جرح مفسر نو أو جرح مفسر نو نقدر مكنياتهم لفظي بالقرآن مخلوق إلى بنونه مبتدئ على شو نقدر غير ثابت نو ينصدق نقر نو مفترى نقر نو يتكتف نقر يزك اندت سوچن إلزام تادر قال نو إيه آيات كديهم نو تلعبات تادرق نو آيات كديهم نو نقروا إذا عرف السبب بطل العجب يبالا بقى سوت راساتهم أطاماتهم لما تناكروا فيه إنا درقت نقر نو إيه كاو كرقمو بطل العجب مقرمه يبالا شان مالتهم متقربت نقر يلم مالتهم متقربت نقر يلم مالتهم إيه من إنيا العلم عندنا علم كتشو جرح مفسر هنا إيالا جرح مفسر نو جرح مفسر مكبر واجب نو ولا شوات إذا من نادر قال بلا قل ثابت نوي أسمر بتزقى ثابت كهنا ولا واجب مؤثر نوي بجمرة مؤثر نو ثابت نو يعني تملكت إمام البخاري راسه تعالى لكم كتفوا بينو وشة عملوا يهنن بلوان اللي سووا إني يالكت أفعال العباد مخلوقة بجنية تنادر كت أيام نالوت نقروتي ليتن مملكة اللبنو نقروتي ليتن مملكة اللبنو برجلنا أي أنت جرح مفسر نو جرح مفسر كونا إلزاما لبلهان سنذك የተለያዩ ሰዎችን ስልክ ያደርጉ ዑለማዎችን ሙብተዲዓዎች ናቸው ብላችሁ አከናልባችሁ ይላል። ለምሳሌ የተለያየ ነገር ያቀርብልሃል። ከሚያቀርቡት ነገር መካከል ለምሳሌ ሼህ አብዱል ሙህሲን አባስ አይ ነዓም እገሌን ተዝኪያ አድርገውታል ይላል። ሼህ ሷሊህ አልፈውዛን እገሌን ተዝኪያ አድርገውታል ይላል። طيب ሼህ በክር አቡ ዘይድ እገሌን ተዝኪያ አድርገውታል ይላል። طيب هيا أنزل الحكم على هؤلاء أولا إلى هلك أي إن أنت أكارك هنا مجمرا ين حكم إلزام يبالو ما تجدد على يبالو نجر بنني علماء وشلي أزلم باتشو مجمرا إلى هل أعوذ بالله أيوه ين هلك
ሱብሃንአላህ የሚገርም እኮ ነገር እኮ ነው የሚገርም ነገር ነው صاحب الحق ማስረጃ ከደረሰው ማስረጃው ነው የሚከተለው يجب علينا أن نحترم الحق حقا مكبر اللبن ويجب علينا أن نحترم الحجة والبرهان ما سرجواتين مكبر قدتاتنا قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين من له ولا تنوش كوناتو أنتم ما سرجاتون أنتم خبر الثقة مكبا واجبنا وينس واجبا إلى اللم وينس لك من قبل المسائل الاجتهادية التي يجوز فيها الاختلاف نوي ما سرجاتون أمتونه ما سرجع أمتونه يلا يعلموكن من لا يك عندما سرجع أتدركوا إيه أشكلته سلذك جرحه مفسر هو يلا مؤثر نو ثابت نو يملو متايت اللبت نو ثابت كهونا نعم ثابت كالهونا دقمو شراش جرح يلم خلاص اجهنا انسانه هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد